السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. زبناءنا الكرام، تبارك الله عليكم. معكم ياسين، صفحة Store Planet Récepteur لبيع الأجهزة الإلكترونية، ريسيبتورات، les points d'accès، les routeurs، الكاميرات، كذلك أجهزة التلفاز. اليوم بغينا نقدمو لكم أجهزة ستارسات المتوفرة عندنا، فكنوفرو لكم جهاز ستارسات 4K النسخة الجديدة، فهو متوفر. جهاز 4K ممتاز صراحة، ثبت المكانة ديالو في السوق، اللي كياخدو ما كيبقاش يتشكى منه الصراحة. وشركة ستارسات غنية عن التعريف، معروفة ب la qualité ديالها و les mises à jour ديالها، ديما مهلية في ال client ديالها. بالنسبة للجهاز الآخر اللي متوفر من شركة ستارسات فهو 7095، فهو جهاز جيد حتى هو، آخر نسخة اللي كاينة في هاد ال série ديال 7095، كتجي معاه clé wifi. جهاز ممتاز حتى هو ديال الشركة ديال فوريفر. هادشي اللي كاين الاخوان بالنسبة لشركة ستارسات. فاللي بغى اثمنة جد مناسبة كيف ما تتعرفوا دائما على بلانيت ريسيبتور، جهاز 4K متوفرين، جهاز 7095 تا هو متوفر. ان شاء الله فيديو قادم نوريكم اجهزة جديدة ان شاء الله، وديما خليكم مع بلانيت ريسيبتور.